Salam alaikum les amis, j'espère que vous allez bien. مرحبا بكم une autre fois dans une nouvelle vidéo. إلى أول مرة كتفرجوا في القناة ديالي مرحبا بكم. في هذه القناة كنقدم كل ما يهم أصول الصحة وأسرار الجمال. لا فيديو ديال اليوم غادي تكون قيمة بزاف لأننا غادي نهضروا شويش على الاعتناء بالشعر، لا سيما حنايا في فصل الخريف. هذا الفصل هذا اللي كيكون فيه تساقط الشعر مهم بزاف، بحال تساقط الأوراق من الأشجار ديالها، سبحان الله العلي العظيم. ساشون كو أننا كنكونوا تكرفسنا شويش على الشعر ديالنا في الصيف، ها لي بروشينغ لي بلاك لي جيل لي بيسين البحر ايتترا. دونك الشعر ديالنا كيكون تدقدق. انا بالنسبه لي فصل الخريف هو واحد الفصل الاعتناء بالشعر ديالنا باش نردوا له ديك الحيويه ديالو ويبدا يطول شويش ايتترا. دونك في هذا الفيديو ان شاء الله غادي تكون معلومات اللي هي قيمه، كذلك غادي نقدم لكم اون غام تسمعوا مزيان، اون غام كي ناتوريل سون بارابين سون سولفات سون اس ان اس سون الكول، يعني بدون مواد ضاره. توت لا غام يعني سي فريمون غار كنلقاو توت لا غام ما فيهاش هذه المواد. حاجه واحده اخرى، الحاجه اللي عجبتني بزاف وشجعتني انني نهضر عليها، انا عارفه بزاف الناس ما عارفينهاش، كيف ما حنايا سا اكزيست دي كريم اونتي اج لابو ديالنا باش نحافظوا على لا جونيس ديالنا. هاد لا غام اوسي فيها دي برودوي اونتي اج باش نحافظوا على لا جونيس ديال الشعر ديالنا، دونك باش تكون فيه ديك اللمعه وديك لا فيفاسيتي، يكون بحال الشعر ديال الدراري الصغار، يعني كيكون قوي كيقدر يبوسي مزيان وكيكون كتيف. الوغ بقاو معايا، هاد لا فيديو غادي تكون مهمه بزاف. الحاجه اللي بغيت نشير ليها قبل ما نبدا لي برودوي نهضر عليهم، هاد لا غام ممكن يستعملوها على الناس اللي عندهم لي شوفو كي سون تريتي، يعني الناس اللي مستعملين لا كيراتين التانينو لي بروتيين ايتترا. ممكن يستعملوه الناس اللي عندهم امراض السرطان الله يشافيهم، لان سي اون مارك كي هاد لي برودوي سون ناتوريل. اجوتون ا سولا ممكن الناس يستعملوهم اللي دايرين زراعه الشعر، اللي كيكونوا كينتقيو لي برودوي ديالهم يعني بعنايه، يعني كيخافوا باش ما كيضيعوش ديك زراعه الشعر ديالهم، بكل اريحيه ممكن يستعملوه. وكذلك الناس اللي عندهم امراض مناعيه وكيلتجؤوا يعني اكثر فيغ لي برودوي كي سون ناتوريل ممكن يستعملوه كذلك بلا ما يخافوا. انا بقاو معايا باش تتبعوا مزيان لا فيديو حتى الاخر. Bon, les amis, هاد la gamme هي la gamme ديال Beauty You. Une gamme qui est juste magnifique. هاد la gamme normalement صالحة للناس اللي الشعر ديالهم جاف متكسر رقيق الى فان، ما فيش لمعان، ما فيش اون فيفاسيتي. وحاجه اللي عجبتني اكثر انا جربته زعما بيرسونيلمون وعجبني بزاف، جو سوي تري ساتيسفيت. اولا كيف ما قلنا الي ناتوريل، ما فيش مواد ضاره. لو شامبوان او لو ماسك كابيلير اونتي اج، يعني انه كيعالج وكيوقي الشعر ديالنا من داك اننا نخسروا ديك اللمعان وديك الحياه اللي كتكون فيه، سورتو بالنسبه للناس اللي فوق 25 سنه. انا كنقول لكم بكل اريحيه اتجهوا فيغ هذا الماسك واتجهوا فيغ هذا الشامبوان. علاش؟ لان فيه واحد المزيج ديال الكولاجين والاسيد هيالورونيك. هاد لا كومبوزيسيون الي تري فورت، هي اللي كنخسروها وحنا كنزيدو في السن، عليها لابو ديالنا كطيح والشعر ديالنا ما كيبقاش قوي، ما كيبقاش بحال الدراري الصغار كيطوال فاسيلمون، وكنحسوا بالزغبه غادا وكترقق وكتضعف وما كيكونش فيها الشكل ديالها مزيان. دونك حنايا كنعززوا باننا نستعملوا دي برودوي اونتي اج اللي فيهم هذا الكولاجين اللي كيكون مشى من الجسم ديالنا ولا سيد هيالورونيك، اون كومبوزيسيون كي تري فور وبدون مواد اللي كتضر البشره ديالنا او الشعر ديالنا. دونك كنستعملوهم بكل اريحيه. باش ما نطولش بزاف في لا فيديو، انا غادي نهضر باغ اوردر داكشي اللي نورمالمون كنستعمل انا شخصيا. دونك هنايا عندنا لويل نوتريتيف، هاد الزيت هذا زيت ديال الشعر اللي قوي بزاف، التركيبه ديالو رائعه حتى هو. نقول لكم توت لا غام ما فيها لا بارابين لا اس ال اس لا سولفات حتى حاجه. هاد الزيت هذا بحال اننا شدينا بزاف د الزيوت بلاص ما نشريو زيت ماكاداميا، زيت ديال لافوكا، زيت ايتترا، والمقاييس ديالها ما كنكونوش حنا غير كنكبو وما كنعرفوش كذلك الجوده ديالها. هاد الزيت هذا كنضمنوا ان عندنا واحد الجوده اللي هي عاليه ممتازه، مقاييس مضبوطه في الاستعمال في الاغتيال والانتقاء ديال هاد الزيوت والتخليطه ديالهم. دونك هذا زيت كنستعملوه قبل ما الدوش ديالنا، يعني من عندك من ثلث ساعه حتى لساعه، كيغدي مزيان الشعر. فريمون الاطراف الشعر ديالي تغيرت بزاف، يعني وليت كنحس بالشعر ديالي الى بلو فيفون.
انا نشرح لكم التركيبه ديالو وافو دو فوار. دونك هنايا كاينين الزيوت اللي كاينين فيها. كنلقاو اننا عندنا لويل داركوزي، توت لا غام ديال بيوتويو كتستعمل لويل داركوزي. هاد لويل داركوزي انا قلت لكم المره اللي فاتت بحال زيت ارغان. والارغوزي واحد النبته او واحد الورده اللي هي فاكهه بلوز او موان اللي قليله بزاف في العالم، بحال الشكل ديال الارغان، والفوائد ديالها مهمه بزاف. لويل داركوزي كيحرك لنا لا ميكرو سيركولاسيون ديال الشعر ديالنا، دونك كنستافدوا اكثر من لو فير اللي كيكون في الجسم ديالنا والمعادن باش الشعر ديالنا كيكون في صحه اللي هي مزيانه. عندنا الزيت ديال لافوكا. الويل دافوكا حنا عارفين الهيدراتاسيون اللي هي قويه مزيان، وكذلك كيخلي ما تكونش عندنا ديك الحكه بزاف في الشعر ديالنا. كاين الويل ديال الماكاداميا اولا لي نوا دو ماكاداميا، هاد الزيت اللي بالنسبه ليا سحريه كترطب مزيان، غنيه بالاوميغا 7. عندنا كذلك جوجوبا اللي كتعطي لمعان ولا سوبليس للشعر ديالنا. كاين فيتامين او وبزاف زيوت اخرى، فانا كنصحكم به بزاف تستعملوه قبل ما الدوش، غادي يغدي لكم الشعر ديالكم مزيان. الزيت هذا جو غارونتي 100% مغذي مزيان للشعر ديالنا. دونك انا قلت لكم كنستعملوهم قبل ما الدوش ديالنا. غادي نستعملوه، غنديروا واحد الفويطه والسلوفان، واحد الفويطه سخونه باش يتحلوا لنا لي بور ديال الشعر ديالنا ونستافدوا منه مزيان، وندخلوا باش ندوشوا. انا قلت لكم من 20 مينوت حتى لسويعه كافي باش ان الشعر ديالنا يمتص مزيان هذا الزيت ويستافد منه. انا بليزامي بعد ما اننا درنا الزيت مزيان للشعر ديالنا، غديناه، حاربنا دوك التكسر اللي في الشعر ديالنا وحاولنا نعالجوه، خاصنا نغسلوه. ولكن باش نغسلوه خاصنا نستعملوا ان شامبوان اللي ما فيهش مواد ضاره يعاود يهلك لنا الشعر ديالنا. دونك انا كنقترح عليكم لو شامبوان ديال بيو تيو. انا ما بالعين ما زودتلوش لومبالاج، انا عندي واحد استعملته هذا الثاني ديالو. لومبالاج كيجي مسدود مزيان، دونك ما كتخافوش. كتجي اون دات دو بيربسيون، حاجه اللي هي ممتازه، الريحه ديالو رائعه. تي داك الويل دارغوزي اللي فيهم كاملين راه كتخلي واحد نوتور اللي كي جوست مانيفيك. دونك الحاجه اللي شجعتني انني نهضر لكم على هذا لو شامبوان انه خالي من المواد الضاره، هذه دو 1. دو 2 سي ان انتي اج، فيه اون كومبوزيسيون كي تري تري فورت. انا قلت لكم الكولاجين والاسيد هيالورونيك، هاد المواد فاش كتكون في هذا الشامبوان هذا شنو كتضمن لنا؟ الشباب ديال الشعر ديالنا يبقى هو هذاك، وارتفاع في معدل النمو ديالو. دونك الشعر ديالنا الى توجور فيفون، كيشد الترطيب ديالو بحال ديال الدراري الصغار. دونك كيخلي الماء تكون وسط الشعره، دونك الشعره كتكون غليظه رطبه وهابطه. حاجه واحده اخرى اللي شجعتني نهضر على هذا الشامبوان هذا، ان الاكثريه ديال لي شامبوان اللي كيكونوا سون سولفات فاش كنستعملوهم مور الشعر ديالنا كنحسوا بالشعر ديالنا شاحت وما كنقدوش ندوزو فيه المشطه. هذا ما فيهش هذا الشيء. علاش؟ لان فيه لو كوكو غلوكوسيد وكذلك فيه لا غليسيرين، نسمه مهمه من لا غليسيرين. دونك هاد لا غليسيرين كتضمن لنا ديك الشعر كيكون هابط، ما كيكونش مشنتف ومشعكش ومنفوخ. دونك الشعر ديالنا مور الدوش كيكون هابط، كنحسوا به مزيان، كنقدروا نمشطوه بكل اريحيه. هذا الشامبوان ممتاز بزاف، لا سيما انا كنقولها للناس اللي فوق 25 سنه. انا كنشجعكم ان ديروا تاخذوا لي شامبوان اونتي اج باش تحافظوا على الشباب ديال الشعر ديالكم. دونك مور ما غسلنا الشعر ديالنا مزيان غادي ندوزو نهضر على لو ماسك. هير ماسك حتى هو بالكولاجين والاسيد هيالورونيك. هذا الماسك مانيفيك، يعني حنا في الدوش كنكونوا غاسلين الشعر ديالنا نستعملوه نابليكيو على الشعر ديالنا عندك من 3 مينوت حتى ل 10 مينوت. دونك حنا بيدمن اننا نكملوا الدوش ديالنا نخليوه مزيان كيغدي الشعر ديالنا. حتى هو قلت لكم فيه الكولاجين والاسيد هيالورونيك، دونك اللي كيضمنوا الشباب للشعر ديالنا، كيخليو الشعر ديالنا يشد الماء مزيان، يكون رطب، يكون هابط بدون مواد ضاره. انا كنأكد عليها راه الي ناتورال، ما تخافوش منه. الشعر ديالنا فقط غادي يستافد من دوك المواد اللي فيه. الى غيش صراحه بمواد كثيره ممكن انكم زعما ابار اننا فيه لاسيد هيالورونيك والكولاجين، وان فيه دي زويل اللي هي واعره بزاف وكتغذي مزيان الشعر ديالنا. كيف ما قلت لكم المكونات ديال هذا الماسك الي جوست مانيفيك. انا غنقربو هنا مزيان وغادي نشوف على الله يبان لكم المكونات. عندنا قلنا لو كولاجين اللي كينقص في الجسم ديالنا يعني مع السن. دونك هذا الكولاجين غادي يحمينا اولا من الشيب، ما غاديش ينوضنا دغيا الشيب في الشعر ديالنا. انا نقرب لكم دونك وما يخليش يكون لكم الشيب في الشعر ديالنا. غادي يكون الشعر ديالنا اكثر شباب كي كنقولوها،
نحطوها بهذا المعنى هذا. لانغريديون اونتي اج هو داك لو كومبلكس بروتيين اللي فيه اللي كيوقف لنا تساقط الشعر و il réduit même les symptômes visuels ديال لو vieillissement. عندنا لاسيد هيالورونيك كذلك يعني pour avoir des cheveux qui sont forts, beaux et sains. يعني لاسيد هيالورونيك راه هو اللي كيعطينا ديك نظره الجمال اللي كنلاحظوها في الشعر ديالنا. وبلا ما نهضروا كذلك على لي زويل ناتوريل اللي فيه بحال سورتو لارغوزيي. هما قلت لكم هما جميع لي برودوي ديالهم فيهم لارغوزيي اللي كيخلينا الشعر ديالنا يكون plus vivant, il nourrit très très bien les cheveux ديالنا. غني les oméga انا ديجا هضرت عليه oméga 3 oméga 7 و etc. دونك هاد المواد هاد le masque il nourrit très très bien les cheveux. غادي تحتاجوه باش يكون عندكم واحد الشعر انا قلت لكم بلو سوبل وغتستعملوه بكل اريحيه لانه ناتورال وبدون مواد ضاره. و enfin كيجيو جوج لي برودوي ان كود كار بالنسبه لي انا. عندنا hair oil for extra shine وعندنا لو سيروم ديال الشعر ديالنا. انا غنهضر على واحد بواحد. دونك مور ما كنكونوا دوشنا كنبغيو اننا نغديو الشعر ديالنا الا ما كناش غنديروا ان بروشينغ اللي على الشعر ديالنا ممكن نستعملوا هذا الزيت. هذا الزيت غني بزاف فيه زيت اللوز لوي داموند يعني اللي كيمتص الحوايج استعملوا الزيوت اللي كتمتص دغيا من الشعر ديالنا وما كتاثرش عليها الشمس. عندنا لوي داموند فيه الزيت ديال الورد اللي كتشد الماء وسط الشعر ديالنا دونك كتخليه يبان رطب وماشي مشنتف كاريمون. عندنا الفيتامين او عندنا لارغوزيي الى اخره. مكونات منتقات بدقه باش ان الشعر ديالنا ما تاثرش عليه الشمس بتاتا بل بالعكس باش انها دير لنا واحد الطبقه اللي تحمي الشعر ديالنا من اي حاجه خارجيه ممكن انها تضر الشعر ديالنا. هاد الزيت هذه خفيفه ماشي ثقيله بزاف ممكن ان نستعملوها على الشعر ديالنا. هي مكتوبه فيها هير اويل فور اكسترا شاين. الناس اللي يجيبهم داك ليفي مويع الشعر ديالهم كيبغيو يحسوا بالشعر ديالهم تري تري بريون وبحال اللي فازك ممكن مور ما يدوشوا يديروا واحد لا كونتيتي اللي بلوز او موان مهمه كتخلي الشعر ديالهم كيبان تري تري بريون يعني تري تري بريون مغدي مزيان وماشي مشنتف كاريمون. نهضروا على السيروم ان كود كور. هذا السيروم هذا فريمون ان كود كور. دونك هذا السيروم ممكن نستعملوه قبل من البروشينغ كيحمي الشعر ديالنا حتى هو فيه ان انتي اج دونك سوا فيه الكولاجين ولا سيد هيالورونيك. الحاجه اللي عجبتني انه في حال الماء دونك ما كيزيدناش الشعر ديالنا. دونك في حال الماء فريمون لا كومبوزيسيون ديالها هي راه غادي تبان لكم هنايا انني لا حركتو راه في حال الماء. دونك ما فيش داك ليفي اللي نخافوا منه انه يزيد لنا الشعر ديالنا. كذلك حتى هو بدون مواد ضاره ما نخافوش انه يخلي لنا الشعر ديالنا سونسيبل او نحسوا بداك ليفي كولون في الشعر ديالنا بحال بعض السيرومات اللي كنحسوا ان شعرنا بحال رجع مزيت وكيلصق. نو كاريمون بكل اريحيه ممكن نستعملوه. حتى هو نستعملوه مور الدوش ديالنا غادي يحافظنا على الشباب الشعر ديالنا غادي يخلينا دوك الاطراف المتكسره ما كتبقاش باينه انها متكسره بتاتا بل كتعالجوا. وبيان سور غادي يعاوننا كذلك حتى هو باش الشعر ديالنا يولي قوي وانه يطول لنا مزيان. دونك لا فيديو غادي توقف هنايا. كنتمنى ان شاء الله انها تكون نالت اعجابكم سورتو انها اون غام كي ناتورال. جو سوي تري فيغ انني نهضر عليها اون غام ناتورال بدون حتى شي ماده اللي هي ضاره. اهم حاجه الجوده ديالها عاليه وكتضمن لنا واحد الشعر اللي هو قوي الملمس ديالو مرن وكذلك رطب وهابط يعني كيف ما كنكونوا حنايا بغينا. ناعم سورتو انه ناعم لان الناس اللي عندهم الشعر متقصف وجاف كيقلبوا على ان يكون عندهم واحد الشعر اللي هو ناعم. دونك الى عندكم اي تساؤل جو سوي لا بور فو ريبوندر. خليو لي التساؤلات ديالكم في لي كومونتير وكنتمنى ان هذا الفيديو تكون نالت الاعجاب ديالكم. نلقاكم ان شاء الله في فيديو جاي باذن الله.